زي داي إرتراي نلومز تدالو زينا حيزنا لكم متسينا لنا فلما أرست زينا صندو إرتران أمريكان دبيان شويان كم زقاتمو بريزيدنت إسياس قليسو زمدنا إرتران أمريكان ممحاش زتو سده تبقسو صندو أنكفات كم زقاتمو بريزيدنت إسياس أبوركي تزاريبو وتدراوي منغست السودان كوينات حد دحر مولعو ناستات سلست عامتات ماكلو أبورت السودان غيرو دحر مصنع نابرس ختما كارتوم مملاسو أفليتو منيستري مكلخال الصومال أحمد فاقي سعود عرب أبلع لي صومالي لاند وتدراو متتتاو كتكبر وقعو تساوي تغريبو أرستاتيوهم كسومت سنيخم زرزراتو يسعر منيستري مكلخال الصومال أحمد فاقي سعود عرب أبلع لي صومالي لاند وتدراو متتتاو كتكبر وقعو تساوي تغريبو منيستر فاقي تمالي أرزهابو قال سعود عرب لكا كمتي أبدو بيمن نزم كاسا أصو زنبورو تغنسلت حيدتات نمبتانو وتدراو متكعتز فتسمتو أبلع لي صومالي لاندون تماساسالي وتدراو سقومتي بموساد تالكاغت أتوعاتيتو بوغن صومالي لاندن نتي منيستري مكلخال الصومال زغربو ناي وطاي وتدراو متتتاو تساويت بتري كونيناتولا من محدار الصومالي لاند أبزهابو قبر ملسي نتي بصومال الزغربة تساويت نشارتر ودب حبرات هاقراتن أهقراوي حقتاتن بقهديز تحسيب بمبال تقاومو غليتو سعود عرب نتهم بإمارات عرب زدقوفو زنبورو بجلة تغنسلتي دوبو بيمن أبقرب أوان وتدراو متكعت دحر مفتسامة حبرات إمارات عرب أبتزو بازنبرو وتدراو منكسقاسا دو كمزبلت مقلات أي ذكر نزي سيبو دما تقجلة نغزارسو خمزبتنا بوغئي أفليتو نيري وتدراوي منغست السودان كوينات حد دحر مولعو ناستات سلست عامتات ماكلو أبورت السودان غيرو دحر مصنع نابرس ختما كارتوم مملاسو أفليتو قدماي منيستر السودان كامل إدريس تمال سنبتن غازيتኛታት أبزابو مغلتي እቲ ናይ ተስፋ መንግስቲ ብወግዒ ናብ ካርቱም ተመሊሱ ከም ዘሎን ነቶም ብኽባን ስእነት ማሕበራዊ ኣገልግሎት ተጸጊሞም ዝጸንሑ ነበርቲ ካርቱም ማሕበራዊ ኣገልግሎት ንኽረኽቡ ክሰርሕ ምዃኑ ቃልኣት እዩ ኣብ መንጎ ሰራዊት ሱዳንን ዳዕመል ሰሪዕም ካብ 2023 ዝጀመረ ኩናት بجنرال عبد الفتاح البرهان زمرع سراويت السودان تلتفيو بتون بجنرال محمد حمدان داغالو حمتي زمرع حيلتات دعمل سريع تدفيو كاب كارتوم وتيو سراويت السودان دهرنو ويحز وسده من ربراب نتار سختما أبز حالف مقابيت دغماي تقواتات يروا سبسابات حبرات هاقرات كاب نمبرتي تختما تراح أستات 5 مليون هاريمون كمزوتو يقلت كابز حلف عمت جميرون جن قلا نبرتي نابتا ختما يملسو خمزلو يحبر اتون كابتا ختما خوتو زي دليون زي كالون اب اوان دعمل سريع ابتا ختما الماما سرقن زمتان كمزقاتو مميم زمسكرو زرزح خفال تا ختماون عني قدماي منيستر كامل إدريس ابتي بسنبت زهبو مقلتي منغستي أولغلوت إلكتريك ماكلات عنان سرعة تمرتتا ختما ممحاش كسرح مقانيو قاليتو بتوساقي أسرع شدشن نتا خوينات كابز جمر بوحدو 250 شح سبات زتقتلو لا سودان عامة السلام كون اللام بخانو قليتو كوينات السودان كابز جمر أستات 10 مليون سبات كاب بيت نبرتهم تفانقيلون والو صندو إيرتران أمريكان دبيان شويان كم زقاتمو بريزيدنت إسياس قليتو زمدنا إيرتران أمريكان ممحاش زتو سده تبقسو صمدو أنكفات كم زقاتمو بريزيدنت إسياس أبوركي تزاريبو أبتلو مشت زكايدو ناي علماوي زوباوي زبيتاوي قدات زتوكورا قادم حتت زقربو تبقسو بوغن واشنطن تغاراچاو ملاش كم ستوهابوم بريزيدنت أبرهيو بفلاي كفل قدات وطا أمريكا أبز غربا أوان زوتو أب إيرترا وفر أي كاليني زبل مقلات خمس قطعات بريزيدنت أي حبأن أقاطعمي إذا صمدوزنا هذا كله ناي ستيت ديبارتمنت مجلسو وصيو بزعبا أبي إرترا وفري أي كألينيو دبل قمقام تزرقحو كومنا تبهلون كله
بخمي من قدي سيد ديبارتمنت أمريكا زي حجي زولو نيروبي محدار وي ديبارتمنت كمزا مسألة سند يزرقح ناو عالم أب إيرترا وفر أي كأليني نابزبل درجة مليسو مدوني ويد ما مسيت أن عينت ملغتي بخمي من قد خمسة تقاراج عوي ملغت خمس سخيل بتعدو وجن كوفيدنا نزارب ندلينا بزعبا وفر بزعبا قطبا ومتعجاز ندحر تبايلو أب إيرترا كأليني ندحر تباهل كوين نمنتاي تعلامة ساقطة تفتر وفري بناتكا خنات كتجدد منتي دوس نتي صمدون جزء أرسخت بتنوم انتي زقبر دلو ما علي هذا يقول لهم قدراتهم أنا حجي تاعد لهم دبيان شوياني دبيان شويان كم سلتي دريها دبيان شويان كتري تخطر عمان قدي نتو قداي كي كذا غلو دعريو ناتقاد مسلك اسم سيحان تاعات ولا تقبر እንተኾነ ኣስመራ በቲ ገጢሞዋ ዘሎ ብድሆታት ተስፋ ከይቆረፀት ምስ ምምሕዳር ትራምፕ ዝግበር ጽምዶ ክትቅጽሎ ምዃና እዩ ፕረዚደንት ኣሚቱ ዘሎ ኣብቲ ጽምዶ ንኽልተ ኣብኡ ጉዳያት ጥራሕ ዘይኮነ ብዛዕባ ኢትዮጵያ ሶማልያን ሱዳንን ዝኣመሰሉ ጉዳያት ናይቲ ዞባ ንኣሜሪካ ሓሳባትና ክነካፈል ኣለና ኢሉ ዝሕጂ ጠቕሶ ዘለኹ ከም ኣብነት ጠቕሶ ዘለኹ እምበር ዓና ዝሰክፈና ኣይኮነን ነቲ ናይ ጽምዶ ተበግሶና ብዝኾነ መንገዲ ዝጸሉ ይኮነን بزتق على متن زعمت زي حليفة لا تفتينو أبنانا وقداي ترادي كونه ناي قدونا وقداي ناي سودان وقداي ناي صومال وقداي أبي إثيوبيا دور لخونتات قالوا اتفلا لي رستاتونا لو أب تصمدو نحنا بايلاترال لو كلتا أو ترى كنا نزارب كل جزء زبداو مهنياتو ناي بيننا علماء بلان أو كل ما قطاميتات بفلا بزح على عامات بزتر على الأوان قدم نهانا قداي كنسرع لنا نهانا قداي قدم كنا معرار لنا خلت أوي قدم المسجد بحال خلت أود بحال أب سالساي رابعي درجة سرعنا نزار ولا سنينا إذا قد سننا أنا عند حرار له خينو نهانا خلت أوز مدنا تاتوين كن حيلو عند حر خينا قدم قدادم زوباو خناتات كم معرار سلدلو ناي واشنطن بوليسيتات أب زوبانا خنفلت علينا ፖሊስ ኣሜሪካ ኣብቲ ዞባ ምፍላጠን ምርግጋእን ቀዳምነት ዝመርሖ መንግስቲ ምዃኑ ፕረዚደንት ኢሳያስ ደጊሙ ኣረጋጊጹ ትጽምዶ ከመይ ከይዱ ኣብቲ ቀዳማይ ተርም ናይ ትራምፕ ድሕሪኡ ኣብዚ ሕጂ ዘለና ከመይ ከይድ ኣሎ ኣብዘን ዝመፃ 3 ዓመታት ከመይ ጌርና ክንጥምቶ ንኽእል ምስ ተቐዲሙ ክገልጾ ፀናሕቑ ደረብፅ የብልናን ደህውቕ የብልናን ደሳናብድ እውን የብልናን እቲ ካብ ዝሓለፈ ሰሙን ጀሚሩ ትጽቢት ክግበረሉ ዝጸንሐ ቃለ መሕትት ንዓለም ለኻውን ዞባውን ከምኡውን ዘቤታውን ጉዳያት ተነኺፉሎ በእዋናዊ ዓለማዊ ምዕባለታት ሰሪሒት ኣሜሪካ ቬኔዙዌላ ዝፈለመ ሓተታ ናይቲ ፕረዚደንት ብዶናልድ ትራምፕ ንዝምራሕ ፖሊሲታት ዶክተሪን ኣሜሪካ ተንቲኑ ትራምፕ ዝወስዶ ዘሎ ብሓይሊ ምእዳብ ዝብል ስጉምትታት ኣካል ናይቲ ንኣሜሪካ ዓባይ ናይ ምግባር ማጋ ፕሮጀክት ኮይኑ ባህርያዊ ጸጋታት ኣብ ነንበይኖም ከባቢታት ናይ ዓለም ዘለዉ ምውናንን ምቁጽጻርን ይኽብል ነቒፉ ፕረዚደንት ኢሳያስ ምስ ምምሕዳር ትራምፕ ዝምድናታቱ ንምምሕያሽ ተበግሶታት ክወስድ ቁሩብ ምዃኑ ክዛረብ ይጸኒሑ ኣብ ቀዳማይ እብረት ትራምፕ ምስ ዋሽንግተን ናብ ንጡፍ ጽምዶ ንመታው ተበግሶ ከም ዝወሰዱ ዝጠቐሰ ኢሳያስ ብወገንቲ ኣሜሪካዊ መራሒ እቲ መልሲ ኣወንታዊ ነይሩ ኢንጌጅ ጽምዶ ኢሉ ክብል ሎሚ ተዛሪቡ በአሜሪካ ዝምራሕ እንኮ ቀጽራው ስርዓት እናተዳኸመ ይኸይድ ምህላውን ናይ ኣሜሪካ ምንቆልቋል ከም ዘሰዓበን ፕረዚደንት ኢሳያስ ሞጊቱ ኣብቲ ሕጂ በዋሽንግተን ዝፍጸም ዘሎ ተግባራት ንቻይናን ሩስያን ንምድራት ዝዓለመ ምዃኑውን ፕረዚደንት ኢሳያስ ደጊሙ ተዛሪቡ ምስ ምምሕዳር ባይደን ክቕጽልዎ ዝሓሰብዎ ምምሕያሻት ዲፕሎማሲ ግን ፋይዳ የብሉን ኢሎም ተስፋ ከም ዝቆረጹሉውን ገሊጹ ዓለም ብፍትሒ ብርትዓዊ ዝኾነ ዝምድናታት ክትነባበር ክትክእል ኣለዋ ይብል እቲ ፍትሒ ብምጉዕጻጽ ዝንቀፍ ፕረዚደንት ኣብ ዝሓለፈ ዓመት ኣብ ዘካየዶ ቃለ መሕትት ተመሳሳሊ ትንተናታትን መርገጽን ክህብ ምጽንሑን ይፍለጥ እቲ ስሩዕ ጋዜጣዊ መግለጺ ዘይህብ ፕረዚደንት ዘካይዶም ቃለ መሕትታት ደጋፍን ተቃዋምን ዓቢ ትጽቢት ዝገብረሉ እዩ
ኤርትራ ምስ ኢትዮጵያ ናብ ሓድሽ ምዕራፍ ወጥሪ ኣብ ዝኣተወትሉ ከምኡውን ኣብ ዞባ ቀርኒ ኣፍሪካ ብጉዳይ ሶማሊላንድን ኩናት ሕድሕድ ሱዳንን ብዝኣመሰሉ ምዕባለታት ዘይምርግጋእ ሰፊንሎ ኣብ ዘሎ እዋን እዩ እቲ ፕረዚደንት ነዚ ቃለ መሕትት ኣካይድዎ ዘሎ። ክቡራት ሰማዕትና እዚ ክትከታተልዎ ፀናሕኩም ንሎም ዝተዳለወ ዜና እዩ ነይሩ። ኣብ ዝቕፅል ብካልእ ትሕዝቶ ክንራኸብ ኢና። ክሳብ ሽዑ ግን ሰላም ምስ ኩሉና።